وزير الخارجية الإماراتية يجري اتصال مع نظير وزير الخارجية السوري طبعا لتطوير سبل العلاقات بين البلدين. يأتي ذلك بعد الزيارة اللي صارت امبارحة وزير خارجية تركيا، اليوم وزير خارجية الأردن، وأتت تصريحات أيضا من مصر على انفتاحها على علاقات يعني ساخية إن شاء الله، علاقات جيدة مع سوريا و مساعدات إلى سوريا والوقف مع الإدارة الجديدة. الآن يأتي اتصال يعني هاتف بين وزير خارجية الإمارات على طبعا على بحث تطوير العلاقات ومساعدة سوريا والوقوف جانب الأشقاء السوريين طبعا كدولة مسلمة وعربية إن شاء الله. دعم أردني، دعم مصري، دعم إماراتي، وإن شاء الله نسمع الدعم السعودي اللي سمعنا عنه امبارحة، ولكن لحد هلا ما في أي صور، ولكن سمعنا إنه في دعم مصري و.